حتى من بعد 3 شهور عاد تخدم عليهم. الطاج الرابع والخامس والسادس 4 شهور. المرطوب كيبقى غير كطربو. من بعد 3 اسابيع كتحرك وكتضرب وكتقاد، كيمكن لك تخدم. ثلاثة الطاجات الاولى 3 شهور، 3 شهور، من بعد 4 شهور. متفاهمين على هذه القضيه؟ اللي ما فهمش شي حاجة يهز يدو نعاودو. سميتو هذا كيتسمى العمر نتاع الفرصاده. قبل ما تحدي فيها مشيتي حديتي فيها ولا ما كتشدلكش الجليج، كينصبو وكيطيح لك كلشي كيجي. علاش؟ لان البيطون كيخصو 3 شهور عاد باش كيتماسك بيناتو، عاد داك ال ciment اللي كاينه داخله كتيبس. المرطوب راه ساهل، كضربو بالطوبيه ومن بعد كضرب داك المرطوب كت légaliser به وتحرش واحد 2 سنتيم ولا شي حاجه، كيخصها 3 اسابيع ودوز. هذا هو الصوت ديال الفرصاص. زيد. هذيك 3 شهور، واش هاد 4 شهور فوق ثلاثة ولا تزيدها شهر على لا. 4 شهور؟ كتزيد هنايا 3 شهور. كتزيدها شهر ولا تزيد أربعة؟ لا، وراه حيت كيبني راه دابا هو غادي يبني، كيبني لك الفرصاده كلها، كيبني لك سته. غير اذا كتقبل ثلاثة الفرصادات الاولى 3 شهور، كتزيد شهر عاد كتطلع لل quatrième étage. وداك الساعة عاوتاني من حيت ال quatrième étage، غير كتطلع لل quatrième étage كتضرب الفوق، كيوليو 4 شهور. 3 شهور الطاجات الاولى. وخصك تسول، الا ما سولتيش اللي بنا راك ما كتعرفش. خصك تسول l'entreprise اللي بنات شحال هذه باش بنات. donc هذه هي الفرصاده. الفرصاده حاجة واحدة اخرى، حيت كتبنى يكون فيها واحد العويجاج. العويجاج كاين جوج العويجاجات، يا اما العويجاج ديال البيطون، اما العويجاج حيت كدير المرطوب. جوج غير باش قبل ما تبدا كتاخذ واحد الريكله تاع 2 متر وكدوزها على الفرصاده ديالك الاولى. الا كانت بالبيطون الريكله الا كانت كتهز حتى 7 الميلين، العوجيه 7 الميلين دايزه في البيطون. المرطوب 5 الميلين. اكثر من هذا الشيء خصك تعاود تقاد الفرصاده ديالك. في البيطون 7 الميلين تحت الريكله، في المرطوب 5 الميلين. وداك 5 الميلين اللي كتجبر فيها الحفير وداك الشيء، قبل ما تبدا سميتو كدوز، سميتو كتشوف عليها عوجه وكتشوف فيها الحفاري وهذا وهذا، كتقبط الكوله اللي غادي نهضر لكم عليها، هي اللي كتشد بها داك الحفاري والعوجيه اللي عندك، وكتجي داخل ليه عاوتاني عاد كدير الكوله وتحط الشديد. البيطون حتى 7 الميلين، المرطوب غير خمسة. إذا كانت فيه سبعة خصك عاوتاني تعاود تحرش المرطوب وتصوب. حاجة واحدة أخرى، قبل ما تبداو بالفرصة خصنا يكون فيها لا زيت لا ماء لا poussière. ال poussière خصها تصوب باش كتولي مزيانة، لأنه كل حاجة تاع سميتها isolation. كل حاجة كانت في الفرصاده ماشي هي هذيك كتجعل الكوله ما تقربلكش على الفرصاده. خصها تكون نقية بحال حنايا كتشري واحد خمجه.